Hello ladies, j'espère que vous allez bien. Alors, اليوم البنات غادي نديرو un make-up tutoriel. شحال هادي ما درناه. Alors, la première chose البنات, je commence par essuyer mon visage بهاد les lingettes. البنات هاد les lingettes, elles sont super magnifiques. كيما ديما تنقول لكم, elles sont super douces. طابين لواحد الدرجة incroyable وزوينين بزاف. Donc, je vais m'essuyer tout le visage et le cou également avec. نحيدو هادي parce que il fait chaud. Voilà. Après, البنات, je vais ajouter quelques gouttes ديال je vais ajouter quelques. Donc, il m'a goûté comment on va rajouter quelques gouttes. J'ai rajouté quelques gouttes de Pixie Vitamin C Tonic. Ou je m'essuie le visage avec. Ou qui met un goût comme dit le visage, les oreilles ou le cou. Après, je vais utiliser l'or de Guerlain, le primer. En fait, là, j'utilise comme primer, comme sérum, l'or de Guerlain. Donc, là, je vais tapoter, j'ai trop le produit. Ou là, je vais étaler. Donc هنا on étale on estompe. Donc هذا لو سيروم البنات ما كيعطيكمش en fait ما كي ماشي كيسد لكم لي بوار ولا شي حاجه، غير كيعطيكم ان سيغتان غلو. il camoufle les pores tout petit peu, tout petit شويه ماشي بزاف شويه، mais il vous donne un éclat وكتحسوا بلا بو ديالكم نجروها. Donc je vais utiliser également le Ka-Brow ديال Benefit pour الحجبان. J'utilise le même pinceau qui vient avec, je trouve que c'est efficace, il est utile. Donc كنtracer la ligne du bas, la ligne du haut que j'alra et on fait la même chose. Donc voilà, j'ai terminé mes sourcils. J'ai utilisé la palette درت فيها شويه ديال لانتيسيرن، وهذاك لانتيسيرن هو باش غادي نقاد الحجبان ديالي. دونك غنبدا من التحت من الفوق. Pareil de l'autre côté. وداك الشيء اللي شات ليا البنات في لانتيسيرن جو في لوتيليزي فوق عينيا باش تنوحد اللون ديالهم، وفي نفس الوقت تيبانوا لي كولور باب ما كي لي كولور تيبينهم اكثر. باش ما استعملتي برايمر اولا انتي سيرن اولا نيمبورت كوا فوق من عينيك تزيد تيبين لك الالوان تتبان فاقعه الغلاوه. دونك جيستون غنحاول نستعملها شاك فوا مرايه صغيره باش تيبان لكم شنو كندير، باسكو كون جوتيليز ان غران ميغوار جو سوبوز كو ما كيبان لكمش شنو كندير. دونك اون فوا درت هاد اللعيبات هادو، دونك خديت البنات لا باليت ديال ويت ان وايلد هادي، وخديت لا كولور البيضاء اللي فيها لا بودر، خديتها غير بليبونج وغادي نجي نثبت لونتيسيرن ديالي باش ما كيكريسيش، ما كيخرجش في وسط دوك التنيات اللي عندي في وسط العين، تيبقى ثابت. هانتوما كناخذ بحال هكا وكنجي وكنثبت. بعد ما ثبتت البنات لونتيسيرن ديالي غادي ناخذ هاد لا باليت ديال مورفي دير تو كرييت 39A. فوالا كي كتجي غادي نمشي ناخذ هاد لي كولور، غادي نخدم بهادو وبهذا. دونك اول حاجه كنديرها هي كناخذ داك لورانج اللي وريتكم دابا هذا، وكنخدمو في لو كرو ديال العين ديالي اللي هو هنايا اللي هو الكريس. غندير من بعد ما خدمت البنات هذيك لا كولور في وسط من العين ديالي، غادي ناخذ ان بانسو بلو بريسي غادي يكون صغر من هذاك، وغادي ناخذ هاد لي دو كولور اللي كيبانوا لكم هنايا مع هذا، غنميكسيوهم ميكس اوف ذا كولورز، وغادي نخدم بهم الطرف ديال العين ديالي بلا ما نوصل لا كولور لوسط العين. غادي نخدمو بهم اون اوبليك هنايا. من بعد البنات غادي نجي ناخذ هاد البلاك كالر اللي كاين هنايا، هاد النوار، غادي ناخذو بان باسو بلا وغادي نحطو في القنت ديال العين قبل ما ندمجو. غادي نحطو هكا وهكا، غادي ندير على شكل ان في. عاد غادي ناخذ بانسو وندمج باش تيتانتونسيفي ليا ديك لا بارتي. فوالا بحال هكا. ديسبويس غادي نجيو البنات لهاد البلاصه اللي خاويه، وغادي ناخذ هاد لو روز هذا، je sais pas si vous voyez mais c'est un rose avec des reflets dorés. غادي ناخذو ونحطو في هذيك البلاصه اللي خاويه. je pense fallait mettre un peu ديال، غادي نجربو بفيكس بلاس ولا شويه ديال فيكساتور. ouais ça marche beaucoup mieux avec le fixateur.
كيبان اكثر. الوغ فوالا البنات، مسحت داك الزائد ديال داك الفراوسي كيكونوا طايحين في الوجه من الفرابو ديالها، ودرت ركبت الشفار والايلاينر درتو اور كاميرا. دابا البنات غادي ندير واحد الميكستشر خطيره ديال لي برايمر. دونك غناخذ شويه ديال في نفس لاباليت، خديت شويه ديال بينيفيت بروفيشنال، غادي ناخذ شويه ديال فيلوغا، هادي ماشي شويه، هادي بزاف كثرت. غناخذ البنات هذا لانفايبل، اتس ان اميزين هذا برايمر كيعطيك واحد اللمعان. دونك كيما قلت لكم هذا لانفايبل لومينايزين برايمر سي ان برايمر اللي هو خطير بزاف، وكنضيف لهم واحد شويه ديال اولي امريكسن بانانا فيس برايمر بريزا. غنخلط كلشي بلودو ديال ان باسو، و غنابليكيه هنا في الوسط ديال الوجه. ضربه او ماي جاد، شوفوا ماي فيس ما خصهاش كاع الفوندوتان. شوفوا لي بور كلهم تسدوا، واحد اللومينوزيتي تعطي الوجه رائعه جدا. دابا غادي ناخذ فوندوتان ديال هدى بيوتي في لا كولور كاسترد، غندير منها 3 4 ديال النقطات، وغادي نجريها شويه بدي اورديناري في لا كولور 1.2 حيت شويه ثقيل، دونك خصنا نجريوه واحد شويه. دونك نفس القضيه كنخلطو مزيان. بعد ما جلقتو شي بحال هكا غادي ناخذ طنجه وندمج في المرايه باسكو جو كذا. اصلا هدى بيوتي اي سوبر كوفرون، هذاك l'autre aussi il est couvrant. دونك غادي نيطالي مزيان، وتشوفوا في الاخر لا كوفرونس كي دايره مانيفيك. شوفوا لا كوفرونس البنات كي دايره الي سوبليم، وجهي ولا تيبان صافي بحال ما عمر ما كان فيه شي حاجه. دابا البنات جو في ميكسي لي دو انتي سيرم فافوري عندي. غنخلط لانفايبل مع ناتاشا ديلونا. لانفايبل احسن انتي سيرم عندي البنات هما هاد الجوج، مي لانفايبل ديباس شويه ناتاشا ديلونا. دونك لانفايبل غنديروه في هاد لي بارتي هادو. Hello guys. Alors j'ai appliqué le contouring de la palette de Makeup Forever. J'adore le contouring de Makeup Forever. J'ai 2 palettes, c'est pratiquement les seules que j'utilise. Donc d'abord je vais essayer d'estomper. Voilà, j'estompe toujours en remontant vers le haut. Là, il y a pareil, on remonte vers le haut. Now ladies and gentlemen, j'ai utilisé le fard à joues de Yves Saint Laurent, voile de blush. C'est un blush en gel numéro 1. Alors, دروكا باش يبان شويه ناخدو بانسو باش نثبتو هادشي كامل. غادي ناخدو لا بودر ديال كودي اير سباين، وغنثبت بها الوجه كامل. هاد لا بارتي غنديرها هكا، وغناخد من بعد لا باليت ديال تشيكاتون هادي. دونك كيما قلت لكم خديت لا باليت ديال تشيكاتون، خديت لا كولور دونديليون، سي ان برونزر هو اللي كندوز فوق البرونزر اللي ديجا درت. Et pour le blush, je vais prendre celui de Hourglass. Il a pris tout. Bon. Ah wow. Alors, j'ai appliqué d'abord je vais appliquer un gloss, enfin un rouge à lèvres liquide mat.
une couleur غاديه شويه ما بين le rose et l'orange. Voilà. Et je vais prendre du rouge. Course final touch هو setting spray باش هادوك لي بودر وهادوك لي برودوي كلهم اللي درنا كيتجانسوا مع بعضياتهم. كنطابوطيو اون éponge pour mixer le tout. Et voici le résultat final. J'espère يكون عجبكم. Un gros bisou et à la prochaine. Course final touch هو setting spray باش هادوك لي بودر وهادوك لي برودوي كلهم اللي درنا كيتجانسوا مع بعضياتهم. كنطابوطيو اون éponge pour mixer le tout. Et voici le résultat final. J'espère يكون عجبكم. Un gros bisou et à la prochaine.